Okay, now we are going to talk about the another points which are used to refer to quantity, like for an example, a few اللي هي القليل من, or few without a, أما a few or few without a. So what is the difference between, طبعا هن اثنيناتهم بالمعنى العربي معناتها القليل من، اثنيناتهم معناها القليل من، مو صحيح؟ واثنيناتهم استخدم بعدهم plus plural او نسميها احنا countable noun. plural اسم مجموع، انزين، وهذا الاسم المجموع اوكي القليل من نجي بعدها اسم plural form. plural اللي هو شكل الجمع طبعا. plural noun اسم جمع. على سبيل المثال ممكن اقول I have what I have a few friends. I have a few friends القليل من الأصدقاء، صحيح؟ أو ممكن أحكيها نفس الجملة I have a few friends القليل من الأصدقاء. شنو الفرق ما بين الأولى الجملة والجملة الثانية؟ أولا قلنا من ناحية المعنى باللغة العربية معناتها القليل من، لازم يتبع بعدها اسم جمع. يعني أنا جاي أقول القليل من، يعني القليل من مجموعة. كلمة few لازم تميزينها. a few بالآ يعني جاي أحكي عنها a few إلها معنى، إلها meaning. أوكي باللغة الإنجليزية شنو معناتها وشنو فرقها عن الفيو بدون الآ؟ شنو الفرق عن few اللي هي راح أحكي عنها، شنو فرقها عن الفيو without a؟ أوكي اثنيناتهم معناهم بالعربي القليل من، لكن الأولى تجي المعنى مالتها شنو؟ تجي بمعنى some بعض لكن not many. البعض but not many القليل من لكن ليس الكثير. يعني أقصد بها بين قوسين small amount كمية قليلة أسميها أنا small amount. أوكي a few معناتها some بعض وليس الكثير، القليل وليس الكثير، يعني small amount كمية قليلة. الفيو شنو معناتها؟ إلها معنى nearly no يعني تقريبا ماكو، يعني ما عنده أصدقاء. إذا استخدمت كلمة few without الA بدون هاي الA معناتها شنو؟ nearly no يعني تقريبا هو ما عنده أصدقاء. أوكي أو أحيانا تجي بمعنى not many، أحيانا قليلة تجي بمعنى ليس الكثير أو ليس الكثير. أغلب الأحيان تجي معناها nearly no، يعني أنا أقول I have a few friends معناتها شنو؟ معناتها I have some لكن not many، يعني small amount كمية قليلة جدا. لما أقول I have a few friends بدون الإيه معناتها أنا أقصد أنا يعني تقريبا أنا ما عندي أصدقاء، هذا المينينج مالتها. أوكي أو ما عندي الكثير من الأصدقاء. تمام، هذه بالنسبة لمن الفيو والأفيو. أكو شبيهة إلها اللي هي little أو تلقينها أحيانا شكلها a little. طبعا الليتل والأليتل شبيهم هذول الاثنين معناتهم شنو؟ لهم meaning اللي هي أيضا small quantity. معناتهم راح أتحدث عن a small quantity كمية. شبيها هذه الكمية مالتي؟ quantity كمية قليلة، عدد قليل. أيضا نفس المعنى لما أقول لك little أو little شنو معناتها؟ little هذا جبت لك إياها بالامتحان، أو little بالA شنو معناتها؟ شنو الفرق ما بين الاثنين؟ طبعا little مثل ما تعرفين لها معنى اللي هو اثنيناتهم معناتهم هم القليل من، أوكي، لكن تستخدم دائما لازم تميزينهم مع ال uncountable noun. هاي مش اشتغلت مع الاسم البلولر الجمع يعني الكاونتبل المعدود. هذين الثنتين الليتل والاليتل اثنيناتهم يستخدمون مع ال uncountable noun، مع الاسماء التي لا تعد ولا تجمع. نفس الحالة الليتل عندها معنى والاليتل عندها معنى اثنيناتهم. الليتل نفس معنى هذه الأولى اللي هي nearly no almost nothing not much. الليتل بالA معناتها تجي صحيح هي القليل من بمعنى some بعضه بمعنى some أيضا but not much يعني القليل لكن ليس الكثير not much. some but not much أو ما أقصد بها أنا
small amount كمية قليلة. هذه little شنو معناتها؟ معناتها nearly، شنو قلنا مع السابقة؟ nearly no، تقريبا ماكو كمية، تقريبا ماكو كمية، أو almost nothing، all or يقول almost، أو معناتها almost على الأغلب nothing، على الأغلب ماكو nothing، أو not much ليس الكثير من. أوكي، لكن هاي الكلمتين دائما يستخدمون مع الغير معدود. يعني إذا شفتي مثلا شيء غير معدود أنطيش خيارات، حقلش مثلا a few or، أجيب لك بالامتحان a few or a little، وأنطيش something uncountable like for example أعطيش مثلا tea، there's a little tea in the cup. فهنا tea تستخدم وياها a little وليس a few، لأن ال few تشتغل مع البلولر يعني معدود countable، والليتل تستخدم مع ال uncountable noun. بس ميزي لي إذا بيها a وبدون ال a. تمام؟ هسه خلينا نرجع للنشاط سوري للمنزلة مالتك. هذه الفيو وهذه الليتل مالتي والاستخدامات مالتها مع ال uncountable noun. يعني أقول time، التايم لا يعد، فبالتالي أسبقه بالليتل، مو صحيح؟ لكن هنا عندك الفرنس مجموعة ويعد، فتسبق بالفيو حتى تدل على اثنيناتهم نفس المعنى. الافيو والاليتل والفيو والليتل نفس المعنى القليل من، لكن وحدة تستخدم مع المعدود الكاونتبل وهذه تستخدم مع غير المعدود اللي هي الليتل. a little or little مع الانكاونتبل، وهنا كاتب لك الفيو او الافيو مع البلورال كاونتبل نعم. هاي ميزيها. خلينا نعطيك examples على هاي النقطتين الرابعة والخامسة اللي هي عن الليتل والفيو. We are going for a few or a few days، اثنيناتهم يشتغلن. الdays ايش بيها؟ countable plural noun، بالتالي تسبق بمن؟ لازم بالفيو لو بالليتل، أكيد أما بالأفيو أو بالفيو، اثنيناتهم صحيحات. لكن إذا جبت لك few أو little شو تقولي لي؟ قولي لي لا ما تشتغل إلا a few or few. شنو معنات الفيو؟ a few بالA معناتها some but not many. إنزين الفيو بدون الA شنو معناتها؟ تقريبا ماكو. So we are going for days، احنا رايحين لأيام أو عدة أيام، هذا المعنى مالتي. أو احنا رايحين لكن يعني يعني nearly no days ولا يوم، يعني احنا رايحين فقط بدون عودة وهكذا. اوكي. I have got a little money. الماني لا يعد uncountable noun، فأسبقه بالفيو لو أسبقه بالليتل أكيد لو a little or little حسب الخيارات الموجودة، والمعنى واضح عندك. I have got only time. little or few؟ طبعا little. a little. ليش؟ لأن a little تستخدم مع uncountable noun، لا few تستخدم مع countable. The last point for our lesson in today, which is how to differentiate between much and money. much اللي هي الكثير من، many الكثير من، لكن الماتش تجي بعدها singular uncountable noun، اسم مفرد طبيعته هو يعامل معاملة المفرد نوعا ما خلينا نسميها، وهو أصلا لا يجمع. singular uncountable noun لا يجمع. يعني مثلا أقول luck الحظ، هذا المني يشتغل مع البلورال countable مع الأسماء التي ممكن أن تجمع. plural countable، plural جمع، countable معدودة. الماتش تستخدم أكثر شيء نسميها مع uncountable noun، الأسماء التي لا تجمع، شكلها شكل المفرد لكن هي ما تجمع أصلا. like luck اللي هو الحظ، like time الوقت، like money المال إذا ما كان coins ما يجمع، فبالتالي تسبق بمن؟ بالكثير، نفس المعنى اللي هي الماتش كثير من الحظ، لديه الكثير من الحظ. He has much luck. luck ما تجمع فتسبق بمن؟ uncountable noun، فأقول لك اختاري much لو money أكيد راح تختاري لي much. المني لا تجي مع countable noun اللي هو شكله plural الفورم في شكل الجمع like book books، pen pens، bag bags، room rooms. okay. okay. I have lived here many years. years عندي أصلها years تجمع،
فأقول لك اختاري لي much or many، أكيد تختاري لي many لأن تجمع. much money الكثير من الأموال is spent for shopping تصرف على التسوق. money is a uncountable noun اسم لا يجمع. هذا الاسم لا يجمع إذا قلت لك اختاري لي much or money أكيد راح تختاري لي much وليس many. Okay. Thank you so much for your listening. Pay attention for these things because they are very important. Okay, so pay attention please. من جدا مهمات.